خوتي، هاد la question راهي تجيني بزاف surtout في les messages، دوك نوضح لكم بعض الامور. انا راني نكتب دوكا في واحد la série، mais هذيك la série ماشي ديالي، c'est une série comique اللي تجوز في رمضان ان شاء الله، اللي راح تجوز في رمضان ان شاء الله، ان شاء الله تخرج وان شاء الله تجوز في رمضان parce que حاجة شابه. راني خدام فيها en tant que scénariste، بصح ماشي ديالي، ماشي انا réalisateur، scénariste برك، شغل راني خدام فيها، فهمت؟ ان شاء الله تخرج وتجوز ونقول لكم شكون هي. sinon ماذا بيا اذا كفاني الوقت نكتب حاجة لروحي اللي تجوز في انترنت برك، تجوز في انستغرام ولا في يوتيوب، شغل عفسه ديالي هذه اذا كفاني الوقت، ما نبرومي لكم والو. هذه هي وهذا هو. المهم ان شاء الله تكون كاين خدمتي في رمضان وخلاص، هذاك هو الصح. هيا bien الجي. خاوتنا، مواصفات زوجة فريد، زوجة، المهم زوجة وخلاص. ما ممكن زوجة دحمان معليش، زوجة فريد، زوجة دحمان، مواصفات ومعليش. المهم راك تعرف، المهم كلش دحمان لا لا، هذاك يسمعنا دحمان خاوتي. المهم دحمانة دحمانة، استغفر الله، هذا ما كان. المهم مش هي مليح، ماذا بيا انا زعما تكون وحدة راك تعرف عملاقة كبيرة زعما جايبة روح. اذا ما كاش معليش، قلت لكم هذاك l'emoji لو يضحكوا معليش، يعني ينجز. ايه، وجاك دحمان يديك موراك، واه bâtard خواف. مواصفات زوج الدحمان. السلام عليكم خوتي. زوج الدحمان ما عندهاش مواصفات، ملي كثرت واحد ما شافها، واحد ما يعرف المواصفات ديالها. انا ما نعرفش المواصفات ديالها. هي في الدار ما عندهاش مراية باش تشوف روحها، واحد ما شافها. يما تروح للبلاد تجيب لي وحده à la old school، طيب الكسرة، تعصر ال jus، الحليب، راكو فاهمين؟ الضو jamais شافته، jamais خرجت برا، كي تخرج تحمل الحطب وتعاود تولي قادرة، راكو فاهمين؟ واحد ما شافها في الدنيا قاع، تسكن وحدها. هذه هي المواصفات. ما كاش مواصفات جسدية، كاين غير مواصفات معنوية برك. الجي. خوتي، تقدروا تيماجينيو بلي ما نقدرش نهضر معاك le bas niveau. من الاخر كاين عباد ملي كثرت ما كاش كاع في عقلهم، دايرين في بالهم بلي الارض كروية، زعما مازالوا حاير في 2024 بلي الارض كروية. شغل ما على باليش انا، والله ما على بالي. شغل est-ce que الماء شفاف، ما باليش. شغل c'est banal، باينة بلي مسطحة. هو تقراوك في الابتدائي، في ال CEM، طبع، فاهم؟ طبع، غير طبع، كروية كروية. كبرت كروية، فاهم؟ ما قريت، ما درت، ما ريشيرشيت. مو خوتي، على حسب فهمتي، واذا غلط صحولي، وراح نهضروا على الارض الكروية مش الارض المسطحه. خوتي، لازم تفهموا واش معناتها الوقت، شغل وشو، علاش 24 ساعة وعلاش 365 يوم باش دير سنة، شغل علاش قاعد. خوتي، 24 ساعة هي مدة دوران الأرض حول نفسها من الظهر للظهر، كان 24 ساعة داروها، هذاك هو اليوم. كاين كواكب اللي خفاف على الكرة الأرضية، يدوروا بسرعة أكثر من الكرة الأرضية، فاهمين؟ كيما تاع انترستيلار، اللي شاف انترستيلار. وكان تروح لهذاك الكوكب، كاين كواكب من كي تجوز يوم في هذاك الكوكب يعادلها في الكرة الأرضية عام، معناتها كان تجوز 100 يوم في هذاك الكوكب كي شغل جازت 100 عام في الكرة الأرضية. انت واش تروح دير؟ تروح لهذاك الكوكب، تجوز 100 يوم، تعاود تولي الكرة الأرضية، تلقاهم في المستقبل، اكو فاهمين؟ وانت ما كبرتش. اسمي سيف الدين، أصدقائي يلقبونني سيفو. أسكن في الجزائر العاصمة، في بلد الجزائر، يحدها من الشمال البحر الأبيض المتوسط، ومن الجنوب الصحراء وموريتانيا وليبيا. استاذ مانيش حافظ. خوتي هادي سهلة سهلة. مع السما خاوتي لونها شفاف، هادي العفسة الأولى. العفسة ال deuxième، السما علاش تبان لكم زرقاء؟ parce que البحر زرق، دات اللون تاع البحر، تاع الازرق تاع البحر، فاهمين؟ شوفوا كي يكون زعما البحر مهول، مش البحر كي يكون مهول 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 موجات كذا، شوف الشمس تلقاها gris، ماهيش مليحة. انت كي تلبس فيستا زرقاء وتخرج برا والسما تكون مغيمة، تولي زرقاء شوية ولا لا؟ لا خمم. البحر كبير خاوتي، محيط، بحر كبير، السما تدي اللون هذيك يعيطولو الانعكاس الضوئي تاع التركيب تاع النباتات. مو خوتي، هادي قالت لنا مواصفات زوجة سيفو كيفاه؟ انا نجاوبكم. قلنا هذا الهرم اللي من الفوق اسمه هرم ماسلو. هذا كي تقرا économie، macroéconomie، تقراو هذا الهرم باش البنادم كيفاش يعيش، كيفاش يقدر يحقق الذات ديالو، كيفاش شغل المستوى، المستوى تاع المجتمع كيف يكون. عندك l'étage الاول تاع الاحتياجات الفيزيولوجيه، التنفس، الغذاء، الماء، تاع الحيوانات، تروح للطواليت، ترقد. انا عندي واحد 6 ايام ما رقدتش، الماكله، الماء 3 ايام باش يجي، خطره كاين خطره ما كاش، الماكلة بدات تغلى، سكالوب 90,000. ما خلينا ما نهضروش. احتياجات الامان، ما على باليش معناتها هادي. الاحتياجات الاجتماعية، هنا كاين العلاقات وكذا. حنا نحبو نصوتيو ديك الاحتياجات الاجتماعية بلا ما نجوزو هادوك الزوج. ما كملتش الهضرة. عندك حنا كيما قلت لك، حنا ما نشوفوش احتياجات فيزيولوجية، الامان كذا، نحبو نصوتيو direct للتقدير، la fin، شغل نمشو بالمقلوب، الهرم بالمقلوب، الهيبة، المكانة، الثقة والشعور بالإنجاز. حنا direct تلقاه ما عنده والو، ما عندوش même pas l'oxygène باش يتنفس، الغبار، تعرفوا اما بلدية فيها الغبار، تلقاه الهيبة، المكانة، وما عنده والو، هذوك التحتانيين ثلاثة، فاهم؟ حنا نحبو نصوتيو الدرج، تلقاه ما كان والو يحب يحقق الانجازات direct، تحقيق الذات، ما عندوش وش ياكل يحب يحقق الذات، فاهم؟ هذا هو ال problème ديالنا. كي تقولي لي مواصفات زوجة سيفو، انا عندي 6 ايام ما رقدتش والما عندي 3 ايام ما شربتش الماء، فاهم؟ ما جاياش كي نفري الاخر ما كنقول لكم مواصفات الزوجة، فاهمين؟ صح.